Journée porte ouverte هذه مفتوحة للناس الكل، للصغيرات من عمر 3 4 سنين، كما مفتوحة للعباد الكبار اللي في العمر، les jeunes اللي يحبوا يعملوا تنس، اللي ناخذوهم زاده في un autre créneau اللي هو club jeune، كيما ولا الكبار برشا في العمر زاده ناخذوهم في club adulte، باش تكون رياضة التنس رياضة تمس كل شرائح المجتمع وكل شرائح كل الفئات العمريه. وهذا دور نادي التنس بصفاقس اللي هو نادي كبير يحاول يشع على كامل الجهة صفاقس. دعوة مفتوحة للجميع باش يلتحقوا بنادي التنس بصفاقس. اليوم نشوفوا انه الرياضة هذه قاعدة تتعرف بشوية بشويه، كما قاعدين نشوفوا اليوم الاقبال يتسمى اقبال محترم رغم الظروف اللي تعدى بها البلاد نتاعنا بجائحة الكورونا، واحنا قاعدين عاملين جهدنا كنادي والجامعة قايمة بالجهد نتاعها زاد للتعريف باللعبة هذه اللي انا قاعد نشوف اني قاعدة تعترف اكثر فاكثر. هو غرام كما نقولوا، صحيح اللي اكثر les footballeurs يورينتيو صغارهم لل foot، لكن انا نحب التنس. هما زاد تغرموا بالتنس كي تفرجوا في انس جابر وانجازاتها كيف كيف. نتصور انه sport هذه باهيه برشا.